اهلا وسهلا متتبعي قناة نورسن شانيل، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم كنت حضره واحد العرس ديال واحد السيد عائلة، وقلت علاش لا ما نشاركش معكم بعض المقتطفات ونوريكم بعض التقاليد اللي معروفة عندنا هنايا في مدينة طنجه. وهنايا شاركت معكم قفيتي اللي غنلبس، صراحة كيجي simple وخفيف ومزيون في اللبسه، وشاركت معكم الصباط وال sac و les accessoires. وهنايا كنت كنوجد المكياج كامل اللي غنستعملو. وهنايا كنا وصلنا القاعة اللي غيعملوا فيها العرس. وهنايا كنت كنوريكم قفيتي كيفاش جاني، صراحة كيجي خفيف ومزيون في اللبسه. من بعد ما نشطنا شوية فرقوا علينا العصير وباستيلي. وهنايا كانوا كيفرقوا علينا اتاي والحلوى وفقوسه. وهنايا صافي جا الوقت باش يحنيونا العروس. بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا الله قدمنا الوالدين يا الله، قدمنا الوالدين يا الله، قدمنا الوالدين يا الله، للحي مع الميتين يا الله. وهنايا صافي مباشرة من بعد ما سالوا الحنة حطوا لنا نتعشاو. وهنا كيكون تسالى الفيديو ديالي، نتمنى يعجبكم. الى عجبكم ما تنسوش تابوناو عندي في la chaîne ديالي وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم اي جديد، وايضا ما تنسوش تعدلوا لي like وتكتبوا لي commentaire زوين.